رانا خدامين وحدنا. شوف انا عندي خدام حبسته راه حابس. الانسان الا continuات كيما رانا هكذا ما عندناش حتى واش ناكلو، ما كاينش الانسان واش ياكل. نطلبوا من الدولة تكلف لنا بهذا الصوالح هذا les charges تاعنا اللي ماناش نخدموا.